إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في قناتكم AOB كندا الدارجة، ومرحبا بكم في قناة أخرى الفرنسية AOB ميغراسيون، والقناة التعليمية اللي كتشوفوا ورايا اللي هي AOB إدوكاسيون، فيها مواد مهمة للناس اللي غيقراو فينونس كونتابيليتي فيسكاليتي هنايا في كندا. اليوم جايب لكم واحد الخبر مهم وزوين بزاف، ويتعلق بسميتها لا فورماسيون اون لين ا ديستونس في هذه الظروف الحاليه ديال كوفيد 19. مؤخرا الحكومه الكنديه قررت ابتداء من 14 ماي 2020 لان الطلبه اللي على برا ولو طون غيبداوها اون لين، نهار الى دوزوا واحد 50% او اقل وتيسرات الامور ورجعوا لكندا، هذوك لي جور اللي هما لا ديوري باسي على لترونجي غيتحسبوا لهم في البيرمي بوست ديبلوم اللي ياخذوا. انا نشرح لكم. فرضا انني ناخذوا جوج حال. الحاله الاولى انا جيت انا دابا كنقرا في كندا، قريت مثلا عامين او عامين ونص، كنسالي القرايه ديالي كنطلب سكون ابل لو بيرمي دو ترافاي بوست ديبلوم اللي المده ديالو كتكون تقريبا قد المده ديال القرايه او اكثر. الناس ديال دي بي في كونتابيليتي اللي فاتهم اللي عندهم 1800 فما فوق ياخذوا عامين، واخا قراو اقل من عامين. ماكسيموم هو 3 زو. الا تقرا الدكتوراه 5 سنين كتاخذ غير 3 سنين، 3 زو ماكسيموم، وخصك تكون قريتي اكثر من 8 شهور. اذا المده الاقصى ديال الدراسه 8 موا وسميتها، وإلا قريتي اقل من 8 شهور ما كتاخذش بوست ديبلوم سميتها بيرمي ترافاي بوست ديبلوم. نرجع للموضوع ديالي. انا متواجد هنا في كندا، وعندما انهي مده الدراسه انهي الدراسه ديالي اطلب هذاك البوست بيرمي ترافاي بوست ديبلوم. المده ديالو كتكون تقريبا قد المده ديال الدراسه او اكثر واحد شويه. المهم ماكسيموم ديال البيرمي بوست ديبلوم هو 3 زون. هذا ما عندناش شي مشكل. الناس اللي كيقراو هنايا وقع عندهم واحد التخوف، كيقولوا واش هذوك المدات اللي ما قريناش فيهم بقينا جالسين او غنقراو اون لين واش غيتحسبوا؟ المؤسسه التعليميه اتصلوا بوزاره الهجره ديال كونسلطاسيون مع الغوفرنمون ولقاو الحل. قالوا لهم ماشي مشكل، غادي تحسبوكم دوغي ايتودي. الحاجه الزوينه الناس اللي في الخارج وعندهم ديجا بيرمي ديتود وما قدروش يجيو هنايا، قال لك اسيدي سيروا تقراو اون لين، وهذوك المده الاقامه ديالكم في الخارج كتحسب لكم كوم ديوري ديتود. مثلا جلستي الخارج مثلا كوفيد باقيين حاصلين فيها، مثلا قريتي 5 شهور او 4 شهور، ما كتحسب لك، ما كتضيعش فيها. نبغيو يعطيك بوست ديبلوم بيرمي ترافاي بوست ديبلوم ما كيضيعوكش فيه، كيعطيوك سميتها كيحسبوا لك الداخل. نقرا لكم المصدر ونخلي لكم الرابط باش تقراو. خليو لي العنوان ديال هذا الكومونيكي: assouplissement des règles sur les permis de travail post-diplôme pour aider les étudiants internationaux et les établissements postsecondaires canadiens. يعني collège université. والداب حتى هو لأنه محسوب comme post-secondaire. L'éducation internationale représente un avantage économique important pour le Canada. هنا غيبداو على المساهمه ديال الطلبه الاجانب من خلال الفلوس ديالهم في ليكونومي ديال البلاد. Les étudiants étrangers ayant contribué 21.5 milliards de dollars au produit intérieur brut du Canada et soutenu la création de près de 170 000 emplois en 2018. Les étudiants étrangers sont aussi souvent d'excellents candidats pour demander à rester de façon permanente au Canada. Près de 54 000 anciens étudiants étant devenus résidents permanents du Canada en 2018. La pandémie de la COVID-19 a eu une grande incidence sur les étudiants étrangers. En réponse aux restrictions en matière de santé et de déplacement qui sont en place, de nombreux établissements d'enseignement désignés offrent maintenant leurs cours en ligne.
قال لك سيدي l'établissement postsecondaire et les futurs étudiants envisagent leur approche pour la session de temps. Les deux parties ont demandé conseil à Immigration Réfugiés Wizara ديال الهجرة fédérale et Citoyenneté Canada concernant l'admissibilité au programme de permis de travail post-diplôme PPT-PD des étudiants qui commenceront à fréquenter un établissement d'enseignement désigné cet temps. Dans des circonstances normales, les critères du PPT-PD limitent la capacité d'un étudiant étranger de poursuivre. هنا بغا يقولوا بان بحال الطالب كيقرا هنا ودوز شي مسألة الخارج ما كيحسبوش ليه هذوك المدات اللي كان الخارج. هذه في لي طون نورمال لو طون نورمال ديال بريباراسيون ديال بيرمي دو ترافاي. مي دابا في الحاله هذه اش كيقول لادميسيبيليتي ديال بي بي تي بي دي اللي هي بروغرام بوست ديبلوم programme permis de travail post-diplôme des étudiants étrangers dans les cours de l'automne, qui arrivent en septembre 2020, seront en ligne en raison de la COVID-19, ne sera pas touché. Cela est conforme aux directives fournies aux étudiants qui étudient déjà au Canada et ou dont le programme a été lancé au printemps ou à l'été. Les étudiants qui se trouvent dans cette situation peuvent commencer leurs cours à l'étranger, permis d'études, et terminer jusqu'à 50% de leur programme au moyen d'apprentissage à distance s'ils ne peuvent pas se rendre au Canada plus tôt. إلا ما قدرتوش تجيو لكندا بقينا محبوسين هنايا فإلا دوزتو تقريبا حتى ل 50% راه هذاك 50% اللي دوزتو ديال الوقت على برا راه كتحسب لكم. دونك غنخليكم اللين وقراو شنو كتبوا فيما يخص البيرمي دو ترافاي بوست ديبلوم. هذه كتبان لي انايا يعني مبادره طيبه وجيده ومشجعه. الناس دابا باش ما يضيعوش الوقت حاولوا تقراو اللي عنده بيرمي ديتود يقرا اون لين، راه ماشي صعيب. اوكي راه ماشي صعيب اون لين. كاين اللي كيدير اون لين يعني كيقراو في زوم، كاين اللي عندهم بلاتفورم ديالهم، كاين اللي عندهم موديل بلاتفورم ديالهم تقدر تحضر اون ديريكت، تلقى لي كور اونجستري اكسيتيرا. دابا نحاول ان شاء الله ندير لكم واحد الفيديو حول كيفاش كنقريو اون لين ا ديستونس. صراحه مزيانه يعني. دونك طالما ما يدخلكمش العكز، قراو اون لين. اللي عنده بيرمي ديتود قراو اون لين، ما تقراش بلا ما يكون عندك بيرمي ديتود احسن. قرا اون لين، طلب بيرمي ديتود ديالك، قرا اون لين، والمده اللي غدوزها خارج كندا راه غتحسب لك في لا ديغري ديال بغيتي تطلب بيرمي ديتود بيرمي دو ترافاي بوست ديبلوم. نتمنى هذا الفيديو هذا تستافدوا منه، بارطاجيوه مع الطلبه. ما تنساوش تشتركوا في القناه او بي كندا. شكرا على المتابعه، الى حلقه قادمه استودعكم الله ونقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.